السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ اموركم مزيانه؟ كنتمنى يلقاكم هذا لا فيديو وتكونوا في احسن الظروف واحسن الاحوال يا رب. اللي باقي ما زارش قناه عالم فاطمه الزهراء يزور القناه الى عجبو المحتوى فضلا وليس امرا، ويدير لايك واشتراك والضغط على الجرس باش يوصلكم دائما الجديد القناه. اليوم البنات جيت نحضر معكم التريد او الرفيسه على طريقتي. بغيت نوجد الغدا لوليداتي، قلت غادي نشاركو ضروري مع البنات لان كتجي واحد التريد كيجي رائع. تريد عادي ماشي بريستيج، ماشي تريد عادي، داكشي على حسب المناطق. المهم باش ما نطولش عليكم الفيديو غادي ندوزو المقادير وطريقه التحضير. عندي هنا في المقادير، عندي هنايا الحمام متوفر، عندي الحمام ماشي بالضروره يكون الحمام موجود عندي، بغيت نطبقه. اللي بغى يدير الدجاج البلدي الكروازي، هذاك الدجاجه الطوسيه كتجي بها رفيسه رائعه. المهم انا عندي الحمام هنا على حسب عدد الافراد. هنا عندي 4 الحمامات، المهم منظفين مغسولين بجميع بالحامض بالملح، المهم كلشي كيعرف ينظف الدجاج اي حاجه بغا يتناولها راه كلشي كيعرف ينظف الحاجيات ديالو. المهم عندي هنا كيف ذكرت الحمام، عندي 2 بصلات حمرين مقطعين شرائح طويله، 2 بصلات. انا الرفيسه كتبغي البصله بزايد. عندي هنايا الفول والعدس، هادو تما راه كيختلفوا على حسب المناطق، راه كاين المنطقه اللي ما كديرش هاد الفول والعدس، وكاينه اللي كدير العدس ما ديرش الفول. علاش حنا خاصنا ضروري نشاركوا الوصفات ديالنا مع الاخوات والاخوان، لان كل منطقه والطريقه ديالها في هذه الرفيسه حتى هي راه كتختلف من منطقه لمنطقه كيف ذكرت لكم. هنا قلت لكم عندي عفوا عندي هنايا الفول والعدس، وعندي هنايا الحلبه مقدار معلقه كبيره. كاين اللي ما كيبغيهاش ما يديرهاش، ولكن الحلبه الا ما كانتش في الرفيسه بيني وبينكم ما كتسماش رفيسه. عندي هنايا الملح على حسب الذوق. عندي هنايا سكينجبير او الزنجبيل، الابزار، كركم. وعندي هنايا المساخن او راس الحانوت، كل منطقه شنو كتسميها. عندي هنايا المساخن، حنا كنقولوا لهم المساخن لانهم كيتناولوا في البرد وفيهم الحوايج اللي كيسخنوا الجسم وكيحميوا الجسم من الامراض الشتويه، مثل الزكام، وهذو كيحميوا الانسان من البرد، لهذا كنسميوهم حنا المساخن. هنا ذكرت لكم التوابل. هنا الزيت البلديه، طولت عليكم هذا، غادي ندوزو ديريكتومون هنا عندي الطنجره. غادي ندير البصله، غادي ندير شويه الزيت البلديه، وغادي ندير شويه د الملح، وغادي نديها تشحر. وهنايا هنا غادي ندير نجيب معلقه، غادي ندير شويه د راس الحانوت. هنا غادي ندير هذا شويه ديال الزنجبيل، شويه د الابزار، وشويه د الكركم، وشويه د الملح. وغادي ندير شويه د الزيت البلديه، غادي ندير شويه ديال الملون الاصطناعي، واخا ما كنستعملوش. اللي عنده هذا الزعفران زغبي يدير شويه، انا ما متوفرش عندي، غير شويه غادي ندير. وغادي نجيب واحد البصيله صغيره، غادي نديرها على هاد العطريه اللي درت في الطبسيل.
غادي نرققها مزيان. غادي نخلط مزيان. هاد كنتمنى تكون الصوره واضحه لكم. واحد الريحه طالعه من راس الحانوت غزاله. غادي نخرجوا ان شاء الله واحد الخريجه نخرجكم معايا بما لا اكتشفوا اول مره غادي نخرج انا للطبيعه. غادي نخرجكم معايا الى كتاب. غادي نخدم يدي باش ندير هاد الحمامات اللي كان عنده الوقت يرقدهم من قبل. ندخل لهم البصله هكا تحت الجلده ديالهم هكا. كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. كنحطوا لكم وصفات ماشي مكلفه، ولكن في نفس الوقت كتكون وصفات رائعه. الطبخ المغربي او العالمي ماشي محدود. ضروري دائما كنكتشفوا وصفات جديده، دائما كنكتشفوا وصفات جديده، ولكن خاصنا ضروري نحافظوا على الوصفات مثل هاد الوصفات اللي كنحطوا، وصفات قديمه ديال الزمان. خاصنا نحافظوا عليها باش ما تموتش. هكا بعد ما تشحر ليا البصيله شويه غادي نزيدهم. كلشي تبارك الله كيعرف يدير الرفيسه، يدير التريد، يدير هاد الانواع ديال الرفيسه. كاينين انواع، كاينه بالحرشه كيف ذكرت لكم ديال كيقولوا لها المدهوسه نواحي ديال الغرب. صافي ها هما غادي نخليهم على ما تشحر ليا الكوكو. انا غادي ندير كلشي في الطنجره. ما غادي ان شاء الله غتجي واحد الرفيسه ساهله وكتجي في نفس الوقت كتجي لذيذه. صافي بعد ما نزلات ليا شويه هاد البصله، هاد العمليه البنات ديال البصله كتنزل شويه عاد كنضيفوا اللحم او الدجاج او كيجي كتعطي واحد لوغو غزال. صافي دابا بعد ما تشحرات واحد شويه غادي نضيف هاد الحمام ديالي. نشلو هاد التوابل شويه بالماء ما نضيعوش. صافي غادي ندي عاوتاني يتشحر. غادي نزيد هاد التوابل كاملين اللي بقاو في الطبسيل. وهذا راس الحانوت حتى للتالي تنبغي نوجد الطبق النهائي. وغادي نزيد شويه زيت البلديه. صافي كنطيبو غير بالزيت البلديه باش كيجينا الطياب صحي. صافي دابا غادي نديها تشحر مع واحد القبيطه كنت نسيتها ديال القزبر والمعدنوس. الرفيسه ديالنا وجدات او التريد. ها هو هذا الطهر. الحمام هزيته ودرته في الفران يتحمر. ما بغيتش نشارك معكم هذا لان كلشي كيعرف يصايب. درت رغايف عاديين وقطعتهم بالمقص. صافي دابا غادي ندوز. وهنا كنكون وصلنا لنهايه الفيديو. الرفيسه او التريد ديالنا وجد كيجي على هذا الشكل. بعد ما طاب ليا الحمام درته في الفران تتحمر شويه.
ودرت العدس والحلبه والفول في الطنجره. ما شاركتوش معكم، لا داعي، لان كل شيء كيعرف الطريقه ديال الرفيسه، كله وطريقته. صافي ملي طابها وجد. ما شاركتش معكم الطريقه ديال الرغايف اللي وجدت بهم التريد، حتى هو راه كلشي كيعرف يوجد الرغايف او كيدير وحده على وحده. في المقله كاينه طريقه ديال وحده على وحده، كاينه طريقه ديال الرغايف، كطيبي رغيفات عاديين وكتقطعيهم بالمقص ولا بالموس ماضي ولا تقطعي غير بايدك. المهم لكم الاختيار. المهم هذا هو الشكل النهائي ديال التريد ديالنا. التزيين راه اختياري. وهنا نخليكم مع هاد الخريجه البسيطه، وسمحوا لي على التصوير، بقى اول مره تنصور في الطبيعه، ما قدرتش نصور. كاينين الناس بزاف والوليدات والعائلات، كاين اللي ما كيبغيش يشوف الكاميرا كتصور. احتراماتي للجميع.